العين يا امه، العين يا امه.
وجبت اللي قلت لي عليه والعطار سفلوت ويقول لك شد حالك يا ام زقزوق والحي ابقى من الميت. هو يقصد ايه يا امي؟ اقول لك بعدين يا زقزوق. المهم تقف هنا وما تخليش حد يقع تاني مهما كان السبب. فاهم يا زقزوق؟ فاهم يا امي. كويس؟ هتعرف تروح لوحدك؟ متأكد؟ ولا محمد يروحها؟ هعرف لو حصل حاجة نادى عليا. روح. ايه ده؟ ايه الضوء ده؟ ده جه منين ده؟ تعال تعال نشوف مصدره ايه؟ مين دول؟ ايه ده زقزوق؟ ومين اللي معاه ده؟ لا هم زقزوق. ما تخافش. لا هم زقزوق بيعملوا ايه؟ استنى كده. بيعملوا ايه؟ تعويذ. هم بيعملوا ايه؟ لا هموت. ما تخافش يا عم. ما تخافش. جزار اجري يلا. لا اجري يلا. سيبوني.